السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الحصة سأشرح لكم أيها الأصدقاء كيف تسجلون أي درس مثلا أو أي شيء ترغبون به باستعمال برنامج رائع جدا موجود بصيغة مجانية على الأندرويد بلاي ستور. تقومون بتحميله فقط على هاتفكم وتسجلون ما شئتم، ثم تحصلون على التسجيل تحولونه لحاسوبكم. بعد ذلك يمكنكم استعماله ضمن برنامج ووندرشير في المورا لكي تنهوا وتنجزوا درسا متكاملا. مثلا تكتبون ما هو موجود بذلك الصوت أو تنجزون خطاطة ما، المهم أن تنجزوا درسا تاما. تابعوا معي جيدا. إذا المرحلة الأولى هي تحميل برنامج شونجور دو فوا افيك إيفي. كما تلاحظون اكتبوا هذه العبارة بالفرنسية ببلاي ستور وقوموا بتحميله. هذه المرحلة الأولى. الخطوة الثانية هي تسجيل أي صوت بهاتفكم بالنقر على ذلك الزر، ثم تختارون كافيرن يعطيكم صوتا كأنكم سجلتموه باستوديو، صوت رائع جدا كافيرن. ثم تضغطون على النقاط الثلاث لتخزينه بهاتفكم، أرشيفي لونغوجيسترومون. اضغطوا على تلك العبارة، ستجدونه بذاكرة هاتفكم طبيعة الحال لكي تقوموا بنقله من الهاتف إلى الحاسوب. وبعد ذلك سننقله لبرنامج ووندرشير في المورا. إذن سندخل لبرنامج ووندرشير في المورا. دائما مود افونسي. والآن سنضع ذلك الصوت بالبرنامج ونعيد تكبير الخانة. سنحفظ العمل بالضغط على انغوجيستري. نضع له اسما، مثلا شرح درس المنادى بيغو. يمكننا تشغيل الصوت لنتعرف هل فعلا هو نفس الصوت الذي قمنا بتسجيله. نقوم بتكبير المساحة. يمكننا قطع أو حذف أي قطعة ليست ملائمة من الصوت، مثل ما فعلت أنا. قطعت الأول لأنه به فقط تشويش. ودائما حينما نقوم بعمل ما نضغط على زر انغوجيستري لحفظ العمل. إذا سأختار نموذجا من النصوص أكتب عليه. سأختار النموذج الأصفر. لماذا؟ لأنه يتيح للكتابة في مكانين. يمكنني حمل الكتابة ووضعها فوق الصوت مباشرة. إذا أنقر مرتين على الكتابة، ثم الآن أغير نوع الخط واللون والحجم كيفما شئت. وأبدأ بالكتابة. أغير اللغة مثلا أنا بالنسبة لي اللغة العربية، درس المنادى. تلاحظون أن لدي مكان آخر للكتابة. إذا على حسب نوع الخط الذي اخترتموه أكتب به مثلا المستوى السادس، الأستاذ عمر لوريكي، أو أي شيء ترغبون به. أضيف عليه بعض التأثيرات كستيل نوع الخط، بوليس، والحجم إلى غير ذلك. يمكن نحمل هذه الكتابة ووضعها سواء بالأسفل أو الأعلى، متفرقة مجموعة. والآن أريد أن أحذف ذلك الأصفر. سأضغط لي موديفيكاسيون افونسي. إذا أدخل لموديفيكاسيون افونسي لحذف ذلك الشكل الأصفر أو إضافة أشكال هندسية أخرى. إذا سأحذفه.
يمكنني إضافة كتابات أخرى أسفل درس المنادى أو نصوص طويلة. بالنسبة لهذه الصفحة الأولى فقط سأضيف اسم المدرسة ودروس عن بعد. إذن سأجعل الكتابة في الوسط باستعمال الكلافي بطبيعة الحال، الفراغ، تكبير الخط، تصغيره. ننزل بزر اونتري، يعني ملي كنزل انا للاسفل انزل بزر اونتري. يمكنني تلوين ايضا الكلمات او الحروف او اي شيء ارغب في تلوينه كله سألونه، امر بسيط جدا. اوكي، اذا هذه الكتابة الاولى المرافقة للصوت الاول وهو درس المنادى. سأنتقل الآن لكتابة عبارات أخرى مطابقة مع صوتي. دائما أشغل لأتأكد. الآن سأختار، قبل ذلك سأختار تيمة. لا أحب التيمة السوداء، إذن اخترت تيمة من تكست وحذفت النص الموجود أسفلها وقمت بإزاحة النص الذي كتبت أسفل التيمة بكل بساطة. تلاحظون يمكن تغيير تلك التيمة بتيمة أخرى، دائما حذف الكتابة الموجودة أسفلها ودمجها مع كتابتي التي كتبت. أشغل كما تلاحظون هذه التيمة جيدة. إذن هذه يمكن الاشتغال على عدة خلفيات. أنا أرغب بهذه الخلفية فقط تكون في شريطي يعني بأكمله. سأقوم بإطالة هذه التيمة لتشمل يعني الشريط بأكمله. الآن سأكتب شيئا آخر، دائما نسخ الموديل الأول والتعديل. هنا أقول مثلا المنادى اسم وقع بعد حرف من حروف النداء. إذن أكتب هذه العبارة وأضعها فوق ذلك الصوت مباشرة. تلاحظون يمكنني التعديل على النص أن شئت وكيف شئت. كذلك يمكن يعني تلوين أي حرف، أي كلمة، إضافة أشكال هندسية من أجوتي اون فورم في الأعلى. بعدما نقرت على موديفيكاسيون افونسي سأضع سطرا تحت حروف النداء، مثلا دائرة مثلا أو شكل هندسي، opacity لكي أجعله باهتا. يمكنني إزاحة الجملة حتى تكون في الوسط. أوكي مرة أخرى. الآن سأعمل على إطالة الخلفية لتشمل مساحة الصوت جميعها وأتم اشتغالي. دائما أنسخ من الموديل أسفله من تلك الكتابة، أنسخها كوبي كولي وأقوم بالتعديل عليها طبقا لما جاء في الصوت أسفله. أشغل لكي أعرف. أو يمكن في الكتابة وفيما بعد تزيحون تلك الكتابة وتضعونها فوق الصوت مباشرة. بطبيعة الحال لن تكتبوا جميع الكلمات الموجودة بالصوت، ولكن فقط ما هو مهم. هنا سؤال: وما هي حروف النداء؟ كنت قد قررتها مرارا، إذن سأكتبها بخط بارز وأضعها في الوسط. أوكي.
يمكن تلوين حروف النداء. اوكي enregistré. إذا جيد. الآن سأكتب شيئا آخر. تلاحظون يمكنني إزاحة الكتابة حتى تكون فوق الصوت مباشرة. دائما أجرب من ليغ، وأعيد التجريب من الأول. هل الكلمات التي كتبت متناسقة مع الصوت أم لا؟ إذا كانت غير متناسقة يمكنني إزاحة الكتابة بكل بساطة أو تصغيرها من الجانبين. إذا أقوم بعمل بوز وأنسخ موديلا آخرا أسفله وأقوم بالتعديل عليه طبقا لما جاء في صوتي. إذا تحدثت في صوتي في هذه اللحظة عن حروف النداء. سأكتبها، أغير حجم الخط ليكون صغيرا. أجعل الكتابة في الوسط. حروف النداء. أن أغير اللغة للغة العربية دائما باستمرار. أجرب هل فعلا فوق الصوت، وأسمع ما قيل في الصوت ثم أعود وأرجع للكتابة وأكتب ما هو موجود في الصوت. كما قلت لكم تكتبون ما هو مهم فقط، باقي الشرح لا يمكن كتابته. إذا أنا أستمع لما هو بالصوت وأرجع وأكتب ليغ حتى أسمع، ثم أعود للكتابة بالنقر عليها مرتين وأكتب. الآن سأعدل ما كتبت. العنوان حروف النداء في الوسط كبيرة، ثم فراغ بين حروف النداء ومعانيها أو لما تستعمل. يمكنني إضافة أسهم للتوضيح، مثلا أجوتي انفورم أسهم مثلا، ألونها بالأصفر، أديرها من أعلى. إذا الآن سأشرح لكم كيف تكتبون أو تنجزون خطاطة باستعمال هذا البرنامج. إذا نختار كما هو العادة نفس الموديل، أنسخه وأعدل عليه. أكتب كما تلاحظون المنادى يكون مبنيا على الفتح أو مبنيا على الضم، ثم أنزل بواسطة أونتخي وأضيف متى يكون مبنيا على الفتح إذا كان مضافا شبيها بالمضاف، نكرة غير مقصودة، وأتم بالنسبة نكرة مقصودة واسم على مفرد، فالحالتين تتعلقان بمبني على الضم. إذا أجعلهما أسفل مبني على الضم. الآن يمكنني كتابة مثال واحد يتعلق الأمر بمضاف، يعني جملة مثال. أريد أن أشرح بالمنادى متى يكون مضافا. أكتب جملة واحدة فقط، فيما بعد سأنسخ هذا النص وأحذف تلك الجملة وأكتب جملة أخرى تتعلق بشيء بالمضاف، وهكذا دواليك. وحينما أشغل الفيديو ستظهر لي الخطاطة، يعني خطة تامة، والذي سيتغير فقط الجملة أسفلها. إذا الخطة ستبقى كما هي، فقط الجملة أسفلها هي التي ستتغير. كيف سأغيرها؟ دائما سأنسخ الكتابة أسفله وأضغط مرتين عليها وأحذف تلك الجملة التي كتبت وأكتب مكانها الجملة الموالية. الآن سأضيف بعض الأسهم لشرح الخطاطة أكثر.
دائما من أجل تينفورم. ألون السهم، سهم آخر يتجه للمبني على الضم، أديره من تلك الدائرة، أجعله قصيرا أو طويلا كيفما شئت. يمكنني إضافة عدة أسهم أو أشكال هندسية أخرى لتزيين الخطاطة، تغيير الحجم، opacity كي أجعله باهتا، أشكال هندسية أخرى دائما من أجل تينفورم. أوكي انغوجستري، أشغل لأتأكد من الخطاطة. إذن الخطاطة تامة مع مثال للمضاف. وإذا وصلت لشرح شبيه بالمضاف فقط أنسخ تلك الكتابة فوق الصوت وأحذف تلك الجملة وأكتب الجملة الأخرى المتعلقة بشبيه بالمضاف. الآن إكسبورتي لتحويل هذا العمل إلى شريط وبالصيغ المناسبة التي أريد. شكرا على تتبعكم وإلى اللقاء. والآن مع درس المنادى. المنادى اسم وقع بعد حرف من حروف النداء، يعني اسم وقع بعد حرف النداء. وما هي حروف النداء؟ حروف النداء هي الهمزة وأي، يستعملان للمنادى